السلام عليكم. ما عليا ما بيا ويبان ليا الفيديو ديال اختي سهومه. مي على اقدم جينوم مصري ونتيجة التحليل ديال ال DNA ديالو. ما نتوما شفتوا الفيديو اللي حطاتو في فرانس 24، خوتنا المصريين طلعتوا خوتنا بصح، حنا ما كناش عارفين. وحتى انا ماشي من العاكزين، قلت مع راسي غادي نمشي نقلب. ينحدر منهما أسلاف الرجل النويرات حسب الدراسة. المنطقة الأولى شمال إفريقيا وبالتحديد المغرب بنسبة 80% تقريبا، والمنطقة الثانية 80% من الحمض النووي ديالو الاصل ديالو من المغرب. هي بلاد الرافدين العراق حاليا بنسبة 20%. كما 80% في المغرب، 20% من العراق. تلقى واحد squelette وبقاو داروا له التحاليل، لقاو بان الجينوم ديالو 80% من المغرب. يعني الناس ملي كانوا كيقولوا مصر ام الدنيا والمغرب ابوها، راه ما قالوهاش هكاك. على اي بغيت نزيد نتاكد وانا ندخل هضرت مع ChatGPT. شكون اللي عاد يغلب ChatGPT؟ انا. وبقى كيطلب بس لا بلا عنب. قال لك جداني ندخل في التليفون ديال هاد الديده العنيده. المهم في الاخر هو يقتنع وكتب ليا عندك الحق، غير هالعار صافي، غير سكتي صافي، ما تبقايش تكتبي ليا. المهم حنا عرفنا بان داك صانع الفخار اللي لقاوه في مصر وما كانش محنط بالطريقة بحال ديال الفراعنة ولا حتى شي حاجة، بان التاريخ ديالو اكثر من 7000 سنة وجاي من حبس الكلام.